الترجي هي دولة قالوا الناس بكري، معناها يظل الكلمة هذيا تفسر كل شيء. الترجي جيل من جيل لجيل، الخدمة الاولانية نتاع الجيل الاولاني من جيل لجيل. ان شاء الله ديما هكا، وان شاء الله ديما فرحانين. يظل المئويه اليوم بعد دار الثقافة في تونس اليوم لبينا نداء وطلب للجماهير ولاداره النادي الترجي التونسي. ان شاء الله ديما فرحانين وان شاء الله ديما متالقين. هذه الحفلة الثانية في جمعتين، هذا يدل على l'Espérance لاباس عليها، و l'Espérance ديما واقفة. جمعية كبيرة، ترجي اجيال، ترجي تاريخ، ترجي القاب، ترجي منورتنا في كل المجالات، في كل الرياضات، في كل الاصناف، في كل les domaines، hand، foot، رياضات جماعية، رياضات فردية. الحمد لله احنا اليوم متواجدين في فرحه، مش ترجي بركة، في فرحه اولادها اللي في تونس واللي خارج تونس، وهذا très important للقيمة وللكوم نتاع الترجي اللي عند les fans نتاعها زاده في الخارج. c'est une fierté الواحد يلعب في جمعية وتو عملت 100 سنة. السر هو ما ثماش سر، هو ثم اجيال ساعة تعدات بالترجي التونسي، ثم اسامي كبار، que ce soit des anciens joueurs، que ce soit des anciens dirigeants، هما لا كيما تعدى بالترجي معناتها يخلق الاسم نتاعو ويعمل البصمة نتاعو. On est content d'être là, on est content de se voir. On a vraiment l'impression d'être en famille et voilà, c'est vraiment l'image de l'Espérance. باسم الخلية اتحاد الترجي الرياضي التونسي بباريس نتقدم نحتفلوا هنا ونرحبوا ترحاب حار بالرؤساء وخاصة بسي حمدي المدب اللي شرفنا بحضوره في السهرة هذه الاحتفال هذا. اللي بدات تلعب باش نغني انا، من بعد باش نعملوا اغنية مع بعضنا بتاع ترجي، العباد الكل يحبوها لهنا ويحبوها الترجيين الكل، ونحاولوا نعملوا حاجة في قيمة الحدث. اكيد حاجة ممتازة، لانه المئويه هذه تبعناها في تونس كانت ممتازة، لكن اكثر تميز لما تكون خارج حدود الوطن. الحقيقة هي انطلقت ايضا في خليه حبايب الترجي في قطر، في الدوحة، في القارة الاسيوية، اليوم في القارة الاوروبية، باكثر قاعدة جماهيرية، باكثر تنظيم، بروعه كبيرة من الجمهور ومن الضيوف الحاضرين واللاعبين الحاضرين. فمبروك للترجي، وان شاء الله ديما ترجي بالف خير. العب العب يا ترجي والجمهور معاك. عندي quelques amis من ال cellule نتاع l'Espérance موجودة في باريس، donc ال contact ساهل على الاخر. عملناه ما نجمش نحضر لظروف معناتها خاطيه هذا الكل، سنة هاني كنت موجود وفرحان على الاخر خاطر بين عائلتي في الاخر. رانا شبعانين. معناتها يعطيهم صحة، كلموني قالوا لي ياسمين نحبك تعمل passage، قلت وين دخلني معناتها في ال foot؟ Non non non، ils étaient très gentils، قالوا لي ياسمين خلينا نبدلوا شوية، معناتها نعملوا حاجات bien sûr les chansons de foot، mais زاد نعملوا حاجة un peu plus كيفاش نقولها بالكمانجا وكل، c'est un autre style. Donc j'ai fait quelques chansons نتاعهم معناتها نتاع ال club revisitées، عملت شوية Queen We Will Rock You، خاطر ماك تعرف الفيلم خرج dernièrement وديما يغنيوها للغنية هذيا dans des stades، معناتها في فرنسا، في تونس، في امريكا، في بلايص الكل. انا حسيت ال patriotisme على الاخر déjà pour la Tunisie، وقداش عباد يحبوا ال foot في تونس. عمري ما ريت باش نبطل الموسيقى وباش نولي نعمل sport. نحس ناس الكل ولاو vraiment مع بعضهم، ما عادش فما لا عارك، لا ذاك عمل لي، هذاك سبني، هذاك تحت شيء، ناس كل شيخين مع بعضهم، on dirait que محلاها معناتها c'est un autre monde. نحن نسكنوا في باريس، جينا باش نحتفلوا مع الترجي ب 100 عام، ان شاء الله زينة والترجي دولة. ان شاء الله حب الترجي يزيد يداوم. عشرتنا وصار. ان شاء الله ترجي في باريس و partout dans le monde، وديما ترجي دولة، وتحيا ترجي، dédicace المعمورة، وتحيا ترجي. ترجي حاجة اخرى، donc نعيشوا الترجي، donc من الاخر وعلى الاخر. ان شاء الله يا ربي ال baby يطلع مكشخ. ترجي يا. ترجي.